وهذا هو الشكل النهائي ديال الفقاص بريستيج. نتمنى انه يعجبكم وما تنساونيش، خليو لي التعاليق الزوينة بحالكم. البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. كيف ما عودتكم دائما الجديد. اليوم غندير معكم واحد الفقاص كيجي غزال وكيجي خطير وبريستيج، يمكن لكم انكم تحطوه في الفطور، في المناسبات هكا تحضروه للضياف ديالكم. المهم غادي نقول لكم المكونات كامله. وقبل ما نقول لكم المكونات، الا كنتي كتشوفي هذه القناة اول مرة نتمنى انك تشتركي وتفعلي زر الجرس باش يوصلك دائما الجديد. ودابا نوريكم المكونات. بالنسبة للبنات، المكونات اللي عندنا هنايا بيضة كامله، بيضة كاملة مع القهوة للتزيين، غادي نقادوها ونخليوها على جنب. عندنا هنايا البنات الجنجلان وعندنا النافع، يعني تقريبا عندنا عاشقه ديال النافع وعندنا جوج عواشق ديال الجنجلان. عندنا البنات هنايا عندنا هنايا خميره ديال الحلوى sachet، عندنا هنايا 50 غرام ديال اللوز، عندنا هنايا ال confiture، عندنا هنايا 50 غرام ديال القرقاع، عندنا هنايا vanille، وعندنا الزهر. عندنا هنايا كيف ما قلت لكم زهره البرتقال، عندنا هنايا كاكاو، وعندنا نص كاس ديال الزيت، يعني ما واصلش، يعني ما يعني حدو هنايا. عندنا هنايا السكر كاس معامر، وعندنا هنايا 4 البيضات. وبالنسبة للدقيق، الدقيق على حسب البيض اللي عندنا، على حسب البيض اللي عندنا البنات. دابا غندوزو للمرحلة باش غادي نخلطوا المكونات، وها نتوما معايا. بسم الله على بركة الله. غنبداو غنضيفوا هاد 4 البيضات، غنضيفوا هاد نص كاس مع مرش ديال الزيت، غنضيفوا نص كاس مع مرش ديال، يعني ماشي نص كاس غير واصل هنا، يعني مع مرش. غنضيفوا الجنجلان مع النافع، غنضيفوا فانيلا مع زهرة البرتقال. البنات غنبقاو نخلطوا هادشي كامل تيندمج لينا هاد المكونات كاملين مع بعضياتهم. الصراحة ما نقولش لكم البنات، واحد الريحة طالعه غزاله ما شاء الله. البنات تبقاو تخلطوا في هاد العناصر بحال ما هكذا، تتبان لكم الكشكوشه بدات كتبان بحال هكا. ها نتوما راه كتبان لكم. بقاو تحركوا مزيان البنات. ها نتوما شوفوا هنايا. دابا البنات غنبدا نضيف الدقيق غير مرحلة بمرحلة، يعني غير بشوية البنات نبقى نضيفو. والدقيق على ديك الساعة فاش غتبان لكم العجينة صافي تجمعت لكم، صافي ديك الساعة غادي تحبسوا كيف ما قلت لكم في الاول وسبق لي قلت لكم. البنات غتبقاو تضيفوا شوية بشوية تيتجانس لكم الخليط كامل بحال ما هكذا. وخماره ما نضيفهاش دابا حتى نضيف نص الدقيق عاد باش غادي نضيف الخماره ديال الحلوى. وها نتوما معايا باش ما يجيكمش الفيديو طويل. دابا البنات غادي نضيف الخماره ونبقى نضيف الدقيق وانا كنخلط. البنات ها نتوما العجينة في الاخر. بالنسبة للدقيق رانا ما درتوش كامل، هانتوما كتشوفوا. دابا غادي نشد هاد العجينه، غادي نطلقها هكا، نقسمها عفوا. هذا غادي نخليه هنا وهذا غادي نديرو هنايا. غادي ناخذ هاد الكاكاو، غادي نضيفو الوسط، وغادي نضيف واحد شوية ديال الزيت باش تجمع لينا داك الكاكاو وما تجيناش العجينة قاصحة. صافي غادي نبدا نجمع فيها غير بشوية. البنات كتشوفوا كيف ما وريتكم، انا دابا كملتها وبسطتها. دابا فاش كملتها البنات ها نتوما درتها في هذا الورق هذا كيساعد باش تهزوه. دابا البنات غادي ندهن هذه. غندهنها كاملة. هانتوما البنات دابا من بعد ما دهنتها، ما تدهنوش بزاف ثاني غير باش تلصق لينا البنات. دابا غادي نهز هاد سميتو اللي درت، غادي نديرها على الاخرى، وهانتوما معايا نقرب ليها بحال ما هكذا باش نهزها البنات بحال هكا. جيبوها مع بعضياتها باش تجيكم قد قد. حاولوا البنات تجيكم قد قد. هانتوما البنات من بعد ما درتهم مع بعضياتهم سرحت بالمدلك على حسب، بغيتو غليظ بغيتو قصير، بغيتو غليظ بغيتو يجيكم حجم غليظ، بغيتو يجيكم حجم رقيق، حاولوا تقطعوه من هنايا. وغادي نوريكم الشكل كي غندير ليه، خليكم معايا البنات. دابا البنات من بعد ما قطعتهم بحال ما هكذا غادي ندهن ال confiture وغادي نبدا ندير في الكركاع وغندير اللوز، يعني غندير صف ديال الكركاع، صف ديال اللوز، صف ديال الكركاع. وها نتوما معايا هاد الطريقة. هاد البنات انا بغيت يجيني قهوي وبغيت يجيني في هاد اللون، المهم خليكم معايا. ها نتوما البنات انا دابا دهنتو وغنبدا نحط في الكركاع وفي اللوز. دابا البنات من بعد ما قطعتهم بحال ما هكذا غادي ندهن ال confiture وغادي نبدا ندير في الكركاع وغندير اللوز، يعني غندير صف ديال الكركاع، صف ديال اللوز، صف ديال الكركاع. وها نتوما معايا هاد الطريقة. هاد البنات انا بغيت يجيني قهوي وبغيت يجيني في هاد اللون، المهم خليكم معايا. ها نتوما البنات انا دابا دهنتو وغنبدا نحط في الكركاع وفي اللوز. البنات غديروا بحال هكا الطريقة، غتبقاو تحطوا اللوز وصف ديال اللوز وصف ديال الكركاع بحال ما هكذا. وهنا نفس الطريقة بالنسبة للفقاس باش ما يعني يتفلحش ليكم، يعني ديروا ليه بحال ما هكذا بالفرشيط باش يجيكم زوين. هانتوما ولكن ماشي بزاف البنات، بحال ما هكذا صافي. وندير نفس الطريقة للفقاس الاخر. وهانتوما معايا. هانتوما البنات من بعد ما قاديتو درت روريتو البنات بحال ما هكا. دابا غادي ندوز لمرحلة اخرى، غادي ندهنو بيضة والقهوة كيف ما قلت لكم سريعة الذوبان. ندهنو مزيان من الجوانب. بحال ما هكذا. ومن بعد غادي نثقبو بحال ما هكا. انا وريتكم باش نكمل انايا المراحل. المهم وغادي ندير ليه الفرشيط. وهانتوما معايا. هانتوما البنات انا درت ليه الزواقه، انا غادي نكمل هنايا. معايا ولدي ما خلاني ندير حتى حاجة بحال ما هكا. وبالنسبة للفران راني مشعلاه، ولكن راه نقصوا الفران، يعني ما تجهدوش ليه، ديروه غير بحال شميعه هكا، غير على المهل، فهمتوني؟ بحال ما هكذا. وهانتوما معايا البنات، كيف ما كتشوفوا ها هو خرجته من الفران، شوفوا كي جا غزال ما شاء الله. المهم غادي ناخذ فوطه ها هي، وغادي نفزقها، انا راه سبق لي مفزقاها، وغادي نغطيه بها. وهانتوما معايا، هانتوما البنات، انا راه مفزقاها، درت فيها الماء وغادي نغطي بها. هانتوما، وغادي نخليه حتى يبرد، وعاد باش غادي نقطعو. وتقطع كيف ما بغيتو تقطع بحجم كبير، بغيتو تقطع بالحجم صغير، نتوما واللي بغيتو. كيف ما كتشوفوا دابا انا غطيته وغنخليه ونرجع لكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال الفقاص بريستيج. نتمنى انه يعجبكم وما تنساونيش، خليو لي التعاليق الزوينة بحالكم، وبارطاجيو لي الفيديوهات باش الناس تتعرف على القناة ديالي، ونبقى نعطيكم دائما جديد. ونقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. واللي اول حاجة قبل ما نسالي الفيديو، نتمنى انكم تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وتبارطاجيو لي الفيديوهات مع احبابكم، مع الاصدقاء ديالكم. ونقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامه.